السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسوي معاكم سلطة المكرونة اللذيذة، من جد غير عن أي طعم، جربونا بطريقة جديدة ويلا نشوف الطريقة. أول شي هنا عندي بطاوة، حطيت موية وحطيت المكرونة وأحط شوية زيت عشان ما تتعجن معاي، طبعا وأخليها تنسلق لمدة ربع ساعة وكذا تكون المكرونة جاهزة. طبعا عندي هنا بالطاوة حطيت شوية موية وحطيت هنا ملعقة من المعجون الطماطم. طبعا مثل ما عودتكم كل المكونات راح اكتب لكم اياها في صندوق الوصف. طبعا احرك واخليها شويتين كذا تتسبك. وحطيت هنا فصين ثوم، وكمان حطيت ليمونة كاملة معصورة، وكمان ضفت عليها دبس الرمان، تقريبا 4 ملاعق من دبس الرمان، راح يعطيها نكهة ولا أروع. وأخليها تسبك، طبعا أحط رشة ملح، أخليها تسبك 4 دقايق حتى تثقل وتكون كذا جاهزة. طبعا أحط هنا حبة خيارة، وأحط طماطم وفلفل رومي مثل ما انتم شايفين، وكمان نزلت المكرونة، طبعا المكرونة اللي سلقتها معاكم، وكمان نزلت عليها الصوص اللي سويته معاكم، وأحرك. طبعا إذا احتاجت شوية ملح تضيفونها، وكذا صارت السلطة جاهزة، وبالعافية علينا وعليكم.